عين الصين لا تبتعد عن تايوان. تنخفض وتيرة التصريحات ويعتقد العالم أن بكين لن تخوض تلك الحرب. أمريكا تخشى فيتنام ثانية وسكان تايوان يخشون الإبادة. هل سيصلون من المياه أم جوا؟ قوتان لا يمكن أن تتكافأ بين دولة صغيرة طموحة وتنين شيوعي عملاق، بين جيش تعداده قرابة 2,000,000 جندي وجيش آخر يتخطى 1,000,000,000 نسمة. وفي سباق مع الزمن تضع بكين اللمسات الأخيرة قبل الغزو، وتخشى واشنطن أن يقطع عليها الطريق. فالصين لا تنشر جنودها كما تفعل روسيا مع أوكرانيا، ولا تنتظر شرارة لتبدأ الهجوم، إنما تعد المفاجأة من أراضيها إلى قلب تايوان. فإليك خطة التنين لاحتلال الشقيق الأصغر. من بين الغيوم وقطرات المطر ستصب النار على تايوان. تطور الصين أسلحتها الجوية بشكل خاص، لكنها على يقين كامل بأن قوتها على الأرض ب1,000,000,000 جندي وآلاف الآليات. لكنها في حربها مع تايوان تريد أن تسقط من السماء إلى الجزيرة المستهدفة، وذلك في سباق مع واشنطن لمن يصل أولاً. دبابات تسقط من السماء وضفادع بشرية تخرج من أعماق المياه، وسماء تايوان محرمة على واشنطن، وكل ذلك في لحظة واحدة عبر قوتها المخبأة بين الغيوم. لكن لماذا تراهن الصين على السماء؟ تتمتع تايوان بدفاعات طبيعية تجعل من مهمة غزوها مهمة معقدة، فهي محاطة ببحار هائجة لا يمكن توقع طبيعتها، ورغم سواحلها الطويلة إلا أن أغلب شواطئها وعرة وخطيرة. ويمكن الجزم بأن سفن الإنزال العسكرية ليس بمقدورها الرسو على شواطئها بسهولة. يضاف لذلك بأن تضاريسها الجبلية الهائلة تمتلئ بالأنفاق التي دشنت على مدار سنوات طويلة لتكون ملجأ للقادة وقت الحرب وموقعا للمقاومة في حال سقوط الدولة، ما يجعل فكرة الوصول للبر التايواني عبر السماء أكثر واقعية بالنسبة للصين. فما هي تفاصيل خطة الغزو؟ على أرض الصين وفي مصانعها العسكرية تحرز بكين تقدما كل يوم في خطتها السحرية. يمكن القول أنها تعتمد على أسلحة مقلدة، لكنها وللحقيقة أكثر تطورا من النسخة الأصلية. فمن بين أفخر ما يمتلكه سلاح الجو الصيني هي طائرة النقل Y-20، والتي ستكون رأس الحربة في الغزو، إذ تعمل الصين على تطويرها وزيادة قدرة تحملها أكثر. وفي مشهد للتباهي واستعراض القوة، خرج تقرير لمجلة جلوبال تايمز الحكومية الصينية يظهر محركا جديدا يستخدم في ذات الطائرة، وحمل اسم WS-20 دون إعلان رسمي عن تزويد ذلك النوع من الطائرات به. لكن التقرير لا يمكن أن يمر مرور الكرام، فوجود ذلك المحرك في الطائرة يعني الكثير، حيث يعتبر متطورا أضعاف المرات من المحرك الحالي للطائرة، كما أن وجوده فيها يجعلها تعمل بقدرة دفع أكثر مع كمية أقل من الوقود، بالإضافة لقدرة أكبر على الهبوط والإقلاع على مدارج أقصر. وهنا سيتبادر لذهنك سؤال: لماذا نتحدث عن طائرة الصين؟ في الواقع تجاهل تلك الطائرة لا يمكن أن يتم في خضم الحديث عن غزو تايوان. فإذا أرادت الصين أن تسقط على رؤوس التايوانيين فرحلتها ستكون بحاجة طائرة Y-20. فالطائرة مع المحرك الجديد يمكن القول أنها ستكون قادرة على نشر جيش كامل وهي تحلق في السماء، وذلك مع مشاريع أخرى تصب كلها في ذات الهدف. فوفق الأرقام يمكن لY-20 حمل عدد ليس بالقليل من دبابات تايب 99 الصينية، ومع ذلك يعمل الجيش الصيني على مشروع آخر يكمن في جعل ذلك النوع من الدبابات أخف وزنا، وذلك ليس لتخفيض الحمولة على الطائرة، وإنما لقذف تلك الدبابات من السماء إلى الأرض، ليكون لدى القوات الصينية القدرة على نشر دباباتها على الأراضي التايوانية مع عدد هائل من الجنود
الذين سيسقطون بدورهم عبر المظلات. وتبقى مسألة إرسال المؤن والذخائر مسألة شكلية في حال هبوط الجنود والدبابات بأمان. كما تضع الصين بالحسبان عجزها عن تأمين الإنزال، ولذلك تطمح إلى أن تتمكن الطائرة من الهبوط في مدرج قصير. إذ تشير تقارير استخباراتية أن بكين نجحت بتحديد بعض المواقع التي من الممكن أن تهبط فيه طائرتها العملاقة لتؤمن انتشار أكبر قدر ممكن من القوات البرية. ومن السماء إلى البحر لا تغفل الصين الساحل الطويل لتايوان، فعلى الرغم من كونه صعب الوصول لكنها تعمل على برنامج خاص فيه يكمن في تطوير أكبر عدد من الزوارق الصغيرة والسريعة في ذات الوقت، والتي سيكون بمقدرتها نقل عدد من الجنود إلى السواحل التايوانية. وهي المهمة التي ترجح تقارير أمريكية أنها ستكون من نصيب القوات الخاصة الصينية. ولكن لماذا لن يكون باستطاعة أمريكا دعم تايوان؟ عوامل عدة ترجح الكفة للصين في تلك الخطة، فهي تسعى للعب على عامل الوقت والسرعة في تأمين البر الصيني، الأمر الذي سيحول مهمة وصول الدعم الأمريكي لمهمة مستحيلة. فوفق التقديرات فإن الخطة ستستغرق أياماً أو حتى أسابيع قليلة حتى تحكم الصين قبضتها الكاملة على تايوان، وحينها ستنتقل لخطة خاصة لمنع الدعم الأمريكي. كما أن أمريكا خلال تلك الأيام ستدرك سريعاً أن دخولها الحرب سيكون أمراً سيئاً لها وقد يؤدي لهزيمتها بشكل قطعي، وهو الأمر الذي سيمنح الصين انتصاراً مهماً على واشنطن. فعقب استيلاء التنين السريع وخصوصاً بعد وصول منظومات الدفاع الجوي وتأمين كافة الحدود البحرية لتايوان، ستفرض الصين طوقاً عابراً للفضاء بهدف منع أي جندي أمريكي من الوصول للدولة المحتلة. فقد تلجأ الصين لاستهداف وتدمير كل القواعد الجوية في تايوان ومحيطها، كما أنها لن تتردد باستهداف حاملات الطائرات في البحر. وفي توقع يتخطى الاحتمالات والفرضيات يقول خبراء أن الصين قد تلجأ لمهاجمة مستشعرات أمريكا في الفضاء، وحتى مهاجمة أقمار الاتصالات التي يمر بعضها عبر الفضاء، لتعقد بذلك مهمة الاتصال بين الوحدات العسكرية الأمريكية وليس مهمة الوصول فقط. وفي النهاية يمكن اختصار خطة الصين السحرية في عدد من الخطوات، أولها برامج عملاقة تكمن في تطوير النقل وإعادة هيكلة دباباتها، ثم تجهيز جنودها ومعداتهم للسقوط على تايوان مظليا. تليها خطوة الخروج من أعماق البحر لتحكم بذلك سيطرتها على الهدف، وتنتقل بعدها لخطة الحماية، والتي يمكن القول أنها تنص على أن ما سيطرنا عليه لن نتزحزح منه بسهولة، فسنضرب الطائرات والحاملات، وإن احتاج الأمر سنضرب الفضاء، ولتكون تلك الحرب لهيبا ونارا علينا وعلى أعدائنا.